حرفيا من اكتر الحاجات اللي بحبها قوي في الديكور هي الصواني الديكور، واوقات كده بشوف قواعد بتاعه مكرميه وهاند ميد بيعجبني قوي ان انا اجيبها واشتغل عليها صينيه. جبت القاعده الخشب دي مقاسها 30 سنتي وعجبتني قوي ان هي واخده ورنيش كده فبتلمع وهتحافظ عليها ومش هتتجرح مننا مع الاستخدام. وجبت الشريط الخيش العريض ده وبدات اغلف القاعده من على الاطراف من فوق وتنيتها كمان على تحت. والخطوه دي ليه؟ عشان الشمع ما يفكش مننا من على الخشب. وبعد كده جبت خيط الكردون ده سمكه 6 مللي خيط خيش، وبدأت ان انا الف صف فوق صف من على الاطار. وهنا بقى مستحيل الشمع هيفك مننا عشان احنا اشتغلنا على الجزء اللي احنا غلفناه بالشريط بتاع الخيش. الخطوة دي مهمة جدا لان للأسف الشمع ما بيثبتش على الخشب، مع الوقت هتلاقيه فك منك، لكن كده الفكرة هتبقى عملية وهتعيش معاكي. وبدأت ان انا اعمل الاربع صفوف كده ونكون بنحط شمع كويس برضو عشان ما يفكش مننا. وبعد كده بقى جبت خيط الكردون الزجزاج ده سمكه بيكون 2.5 وهبدأ اقفل بيه الجزء اللي من جوه ده عشان يدينا شكل جمالي. والقاعدة من تحت عملتها بقماش الجوخ، وهنا كانت جاهزة معايا. لو حابة تستخدمي قماش خيش مفيش مشكلة خالص. هقص بقى الزوايد، وطبعا لازم اخلي الفينش كمان شكله احلى من كده. جبت بقى القطعة الجلد دي وهبدأ اثبتها على الجزء النهاية بتاعة الخيط وكانت جاهزة معايا.